بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نحييكم في هذا اليوم، يوم اللقاية لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، في ثالث أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. هذا اليوم هو الاثنين الثاني من شهر ديسمبر من عام 2019، الخامس من ربيع الثاني لعام 1441 للهجرة. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 12 شوط لسن اللقاية من مسافة 5 كيلومترات. هذا هو الشوط الأول خاص باللقاية البكار، وأيضا خاص بأشواط الإنتاج. شوط إنتاج الأربعة أشواط الأولى خصصت لفئة الإنتاج، ومن الشوط الخامس وحتى 12 أشواط مفتوحة. هكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي للقاية البكار الإنتاج لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. شوط من أشواط أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، شوط مفتوح ولكن للإنتاج. جائزة هذا الشوط جائزة عينية قيمة، عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن رصدت للفائزة بالمركز الأول، إضافة إلى جوائز نقدية قيمة من المركز الثاني وحتى المركز العاشر. هكذا انطلق هذا الشوط. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. بينما أشواط الرموز الذهبية سنشهدها بإذن الله وبحول الله في تمام الساعة 1 من ظهر هذا اليوم. أنتم على موعد مع إقامة 6 رموز ذهبية. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين. نتجه مشاهدينا الكرام أيها الأعزاء إلى المركز الأول لنتعرف على المقدمة في هذه اللحظات. الدوحة تحتل المركز الأول، تعود ملكيتها لهجن أم الزبار، يضمر الدوحة فاران بن محمد بن قريع. ننتقل إلى المركز الثاني، ومن تتقدم أيضا شعار أم الزبار على المركز الثاني الدوحة أيضا لهجن أم الزبار مع عبد الله بن علي بن سلامة. دور المركز الثالث تتقدم بواجة، تعود ملكيتها لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، يضمرها محمد بن برقان بن مقارح. الصارم يتابع بواجة في هذا الشوط، حصل دخول على بواجة وتقدم وانطلاق من غزلان، تعود ملكيتها لهجن إنتاج أم الزبار، مضمر فاران بن محمد بن قريع. مرحبا بغزلان راعية الإنجازات. المركز الخامس اللي انتقلت إلى الرابع، وصلت الوذنة لهجن أم الزبار، يضمرها حمد بن سالم بن زاهرة، يتابع الوذنة، حصل دخول أيضا وتقدم على حساب الوذنة من نشايب لسعادة الشيخ محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني، مضمر هادي بن جار الله. هذه نتيجتنا وهذا هو نداءنا الأول مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم. غزلان تتسلل، غزلان تتقدم لتنتزع الصدارة في هذه اللحظات. عموما حصل دخول على المقدمة، نشايب تتسلل في هذه اللحظات. نشايب يا نشبتكم من نشايب اليوم، يا هي نشبة اليوم نشايب على هذه الانطلاقة القوية، على هذه الانطلاقة الصباحية. 3 كيلومترات تفصلنا عن خط النهاية، عن النيسان بترول ستيشن، عن المتوجة اليوم بطلة الإنتاج في يوم اللقاية، في يوم اللقاية لمن من هذه الشعارات العملاقة الحاضرة اليوم.
من هؤلاء المضمرين من سيستلم سويك النيسان بترول ستيشن اليوم، والناموس وايضا التهاني ستنهال لمن من هؤلاء المضمرين ومن هذه الشعارات، شعارات المؤسسات الحاضرات اليوم، المؤسسات العملاقة ما زالت نشايب على المركز الأول متسيدة أمور هذا الشوط، مسيطرة تمام السيطرة على المركز الأول، على هذا الموقع المستهدف من كل الملاك والمضمرين. هذه نشايب لسعادة الشيخ محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني، يضمرها هادي بن جار الله في التضمير. هادي بن جار الله الجار الله يتابع نشايب. ركز يا هادي. المركز الثاني تتقدم في هذه اللحظات وتتسلل غزلان لهجني ام الزبار مع فاران بن محمد بن قريع. حصل دخول على المركز الثالث، اول نداء لحربه لهجني ام الزبار، يصل معها مبارك بن محمد بن صرير. مبارك بن محمد بن صرير يصل مع المركز الثالث. الوحش يصل في هذه اللحظات مع المركز الثالث. المركز الرابع الانطلاق من الظبي، أول نداء للظبي لسعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جاسم بن جابر آل ثاني، يضمرها متعب بن مخلد الدلبح العتيبي. على المركز الرابع ناخذ المركز الخامس. وصلت الغزيل لهجني ام الزبار مع فاران بن محمد بن قريع. هذه النتيجة أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم، العودة إلى مقدمة الشوط. حربة تتسلل حربة في هذه اللحظات، تنتزع الصدارة في هذه اللحظات، تنتزع النيسان بترول الستيشن. يلا يا الوحش، يلا يا الوحش، يا مبارك يا محمد، يا بن محمد، يا بن صرير، ركز مع انطلاقة حربة من تتسلل في هذه اللحظات لتنتزع المركز الأول. المركز الثاني غزلان هجن ام الزبار مع فاران بن محمد بن قريع. المركز الثالث نشايب. المركز الرابع وصلت الغزيل. مرحبا بالغزيل، مرحبا بالغزيل. هذه الغزيل تتقدم لتنتزع المركز الثالث في هذه اللحظات لهجن ام الزبار، ولكن اعود الى حربه طارت بالشوط الرئيسي، طارت، ولكن الغزيل راعية الشلفة في العام الماضي في سن الحقائق. الله يا سلام، راعية الإنجازات وراعية المفاجآت اليوم. هل تفاجئنا حرب اليوم أم يكن لأحد الأبطال العام الماضي راعية الشلفة في أحد المهرجانات؟ الغزيل، الله، وصلت الغزيل. مرحبا بالغزيل، حللت أهلا يا الغزيل ووطأت سهلا. هذه الغزيل في رصيدها شلفة في العام الماضي في سن الحقائق. الله يا سلام، هذه الغزيل راعية الإنجازات، راعية العوايد من هجني ام الزبار، من محمية إنتاج هجني ام الزبار التي تضم الفحول المنتجة، الفحول المميزة، والهجنة التي صارت وجالت في الميادين. هجن الشحانية وإنتاجها يظهر في هذا اليوم في الأشواط الحساسة في مهرجان المؤسس. سلام يا هجن ام الزبار، سلام، سلام يا الغزيل، سلام. راعية الشلفة تنتزع النيسان بترول ستيشن في الشوط الرئيسي الإنتاج. سلام يا هجن ام الزبار، سلام، سلامي عليك يا فاران بن محمد بن قريع على هذه المواصيل التي وصلت إليها الغزيل بسلام وأمان، تصل إلى خط النهاية منتزعة النيسان بترول الستيشن ومضيفة هذا الناموس إلى رصيدها المليء بالإنجازات. سلام يا الغزيل، سلام، حيوا الغزيل، حيوها. تهانينا لهجن ام الزبار ولفاران بن محمد بن قريع. المركز الثاني وصلت حربة لهجن ام الزبار مع مبارك بن محمد بن صرير. المركز الثالث الدوحة لهجن ام الزبار مع عبد الله بن سلامة. المركز الرابع وصلت سياسة لهجن ام الزبار مع مبارك بن محمد بن صرير. المركز الخامس شديدة لهجن ام الزبار مع جابر بن علي النجم. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم للخمسة المراكز الأولى. والغزيل تنتزع ناموس هذا الشوط.
هذه الغزيل تنتزع النيسان بترول ستيشن وتنتزع هذا الشوط الرئيسي للإنتاج لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، وبالتالي يفرض إنتاج أم الزبار نفسه اليوم كأقوى إنتاج أصحاب السمو والسعادة الشيوخ من خلال انتزاعه لشوط الإنتاج الرئيسي، وهي صاحبة الشلفة في سن الحقائق، الشلفة الذهبية في مهرجان الأمير الوالد في العام الماضي. هذه الغزيل وصاحبة توقيت مميز في ذلك اليوم 7 دقائق 29 ثانية 10 أجزاء من الثانية، هذا هو توقيت الغزيل. تهانينا والناموس لهجني أم الزبار وللمضمر فاران بن محمد بن قريع، تهانينا والناموس بمحمد على هذا الفوز المستحق وعلى هذا العرض اللافت من الغزيل. المركز الثاني حربة قطعت المسافة في 7 دقائق 33 ثانية 26 جزء من الثانية، تهاني لهجني أم الزبار والمبارك بن محمد بن صير، تهانينا يا الوحش. المركز الثالث وصلت فيه الدوحة، قطعت المسافة في 7 دقائق 35 ثانية 89 جزء من الثانية، تهاني لهجني أم الزبار وتهانينا للمضمر عبد الله بن علي بن سلامة. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. إذن الغزيل راعية الشلفة الذهبية في سن الحقائق في الإنتاج في مهرجان الأمير الوالد تعود في هذا اليوم في سن اللقاية منتزعة هذا الشوط الأول الرئيسي ومهدية الناموس لهجني أم الزبار. ينطلق الشوط الأول الرئيسي للقاية القعدان وجائزة عينية قيمة سيارة بالانتظار، وأرحب بالزميل مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا أخي وزميلي محمد بن مريك المري. أيها الإخوة المتابعون، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير، أسعد الله صباحكم بالتوفيق والناموس في هذا اليوم في هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، حيث ننطلق اليوم الاثنين 2 ديسمبر 2019 مع هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة وسن اللقاية من ال5 كيلومترات. الفترة الصباحية أشواط عينية لها سيارات وأيضا أشواط نقدية في هذا الصباح ضمن هذه الانطلاقات الموفقة إن شاء الله. تابعنا شوطنا الماضي، تابعنا صاحبة الإنجازات والتاريخ المشرف الغزيل الحاضرة بشعار هجن أم الزبار، منتزعة ومحققة أول ناموس صباحي خاص بهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة، مهدية منطقة ذرب ناموس صباحي ولا أروع مع شعارها المميز بمتابعة فاران بن قريع المري. تهانينا والناموس. أيها الإخوة المتابعون، شوطنا الذي انطلق قبل لحظات شوط خاص بالقعدان، طبعا سيارة تويوتا لاند كروزر بيك أب لمن يفوز بهذا الشوط جوائز نقدية قيمة إلى المركز العاشر. يا سلام، ننطلق مع هذا الشوط المليء بالأسماء العملاقة، ننطلق مع هذا الشوط. المركز الأول والصدارة مسكت يقود الأسماء بشعار أم الزبار بقيادة حمد بن زاهرة. المركز الثاني قادم شعار ومضمر أيضا، مضمر لغزيل فاران بن محمد بن قريع، قادم مع البصير في هذا المسار وفي هذا الانطلاق على المركز الأول. المركز الثالث، ننتقل إلى المركز الثالث رقم 1. مرحبا بخوزان على المركز الثالث بشعار أم الزبار مع مبارك بن صرير. هذا المرشح اللي بالمركز الثالث هنا خوزان، المرشح الأقوى في هذا الشوط. المركز الرابع شاهين بشعار هجن البدع الذي تقدم وانطلق إلى مقدمة الشوط بشعارها المميز شعار البدع، والمقدمة هناك
مع هذا الشعار. القيادة عند من؟ عند راشد بن حمد المدهوشي. المركز الرابع وين وصلنا؟ وصلنا عند مداوي على المركز الرابع بشعار أم الزبار بقيادة مبارك بن صرير. المركز الخامس شعار أم الزبار أيضا قادم ومنطلق شعار أم الزبار مع سيلين والقيادة عند من؟ عند المحنك عبد الله بن علي بن سلام الهاجري على المركز الخامس. هذه النتيجة الأولى وأنا أرشح خوزان. خلوني أرشح خوزان اليوم، خلوني أرشح خوزان عليه الرقم 1. على الله يا أبو حمد، على الله يا أبو حمد، بنرشح خوزان على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط يقود الأسماء. السلام صاحب إنجازات وشكله غير وأداء غير مع هذا الشعار، شعار أم الزبار. والمتابعة عند الوحش مبارك بن صرير المري. المركز الثاني بنعطي المراكز الخمسة مرة أخرى. المركز الثاني هذا اللي ينطلق شعار البدع على المركز الثاني، والقيادة والمتابعة عند راشد بن حمد المدهوشي، وهذا هو شهيد. المركز الثالث هنا مداوي أيضا يقدم بن صرير بشعار أم الزبار. المركز الرابع أول نداء البصير مع هجني أم الزبار مع جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. مرحبا يا جابر، مرحبا يا جابر. وين المركز الخامس؟ شعار أم الزبار هناك من الجانب الآخر يحمل هذا الشعار سيلين، والمتابعة عند المحنك عبد الله بن علي بن سلام الهاجري. يا سلام، خلاص قفل الشوط حتى هذه اللحظة. خوزان على المركز الأول له تويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية للفائز بالمركز الأول. والله خطير البدع يا مبارك خطير البدع اللي بالمركز الثاني. هذا خطير شعاره خطير. وسيل جارف عند المركز الرابع والخامس والسادس. قادمات هذه القعدان قادمات بكل قوة. شوفوا المتدخل مداهم ايضا مضمر خوزان قادم باسم اخر، لكن بالنجم قادم مع البصير. ركز يا مبارك، ركز يا ابو محمد، ركز يا الوحش. انا رشحت خوزان اللي على الكادر الفوقاني على الهواء مباشرة لكل عشاق الأصالة. يا خطير يا بالنجم، قادم بكل قوة. يا سلام، قادم بالمركز الثاني البصير. قب يا خوزان. روح الآن يا بن صرير، يا سلام. انطلق خوزان. يا سلام، 10/10 ترشيحك يا ابو سعد اليوم، 10/10 ترشيحك اليوم مع خوزان مع شعار ام الزبار. يا سلام، محمية ام الزبار هناك ومنطقة الذرب مع هذا الاسم قدمت الاسماء العملاقة. جود مورنينج يا المريخي، جود مورنينج يا العيدة، جود مورنينج لهذه المؤسسة العملاقة. يا سلام خوزان، ولا ننسى مبارك بن صرير الوحش. نقول لك جود مورنينج في هذا الصباح، وفوز خوزان بالمركز الأول وترشيحي مع خوزان الفائز بالشوط الأول الرئيسي في هذا اليوم. حصل على السيارة خوزان. تهانينا والناموس لهجن أم الزبار، وتهنئة للوحش مبارك بن صرير المري. تهانينا والناموس. المركز الثاني شلش لسعادة الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني. المركز الثالث العديد بشعار هجن أم الزبار عند المضمر جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. المركز الرابع مداهم لهجن أم الزبار عند جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. المركز الخامس
البصير بشعاره هجن أم الزبار مع المضمر جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. متابعينا مشاهدينا الكرام، صراع الكبار، الأشواط الرئيسية الأولى الصباحية يحققها شعار أم الزبار مهديا منطقة ذرب ومحمية أم الزبار هذا الناموس الصباحي الأروع خوزان عليه الرقم 1. حقق المركز الأول بتوقيت زمني وقدره 7 دقائق 29 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهنئة لهجن أم الزبار وتهنئة للوحش مبارك بن محمد بن صرير المري. تهانينا والناموس على هذا الفوز، فوز خوزان بالمركز الأول وتحقيق أم الزبار للأشواط الرئيسية في هذا الصباح. طبعا أشواط الإنتاج يا أخواني، أشواط الإنتاج الخاصة حققها الشعار أم الزبار. المركز الثاني 7 دقائق 38 ثانية 5 أجزاء من الثانية. هذا هو شلش بشعار سعادة الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني بقيادة المضمر هادي بن جار الله بن علي بن جار الله المري. المركز الثالث 7 دقائق 38 ثانية 57 جزء من الثانية. العديد بشعار أم الزبار بقيادة المضمر جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. تهانينا والناموس. إذن مؤسسة هجن أم الزبار تقدم جديدها في هذا اليوم مع هذا المهرجان السنوي الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. الأشواط الرئيسية الخاصة بالإنتاج يحققها شعار أم الزبار. تهانينا والناموس. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الثالث للقاية الابكار، ومن مسافة 5 كيلومترات انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات. تتقدم مباشرة مع المركز الأول الزبارة هجن إنتاج أم الزبار. من يتقدم مع الزبارة ومن يضمر لنا الزبارة فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري. من يتقدم مع المركز الأول. ثاني الأسماء وثاني التحديات تنطلق مع المركز الثاني وتندفع مزنة هجن إنتاج أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري. من يقدم لنا مزنة على ثاني المراكز. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات ديما مع المركز الثالث، أو عفوا الجازي. من تتقدم بهجن أم الزبار على ثالث الأسماء، وأيضا ديما مع المركز الرابع بشعار هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري يتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس وصلت في هذه اللحظات الفائزة مع المركز الخامس على خامس الأسماء لسعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جاسم بن جبر آل ثاني متعب بن مخلد بن خالد العتيبي. من يقدم لنا الفائزة على خامس التحديات. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع الزبارة مع المركز الأول هجن إنتاج أم الزبار على أول الأسماء وعلى أول التحديات. المركز الثاني وصلت مزنة هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري يتقدم على ثاني الأسماء.
المركز الثالث وصلت ديما مع المركز الثالث. هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن علي بن صرير المري يقدم لنا ديما على ثالث الأسماء. غيرت ديما وانطلقت مع المركز الثاني. المركز الرابع وصلت الجازي مع رابع الأسماء. شعار هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني المرعب الصغير يتقدم مع المركز الرابع. خامس الأسماء، خامس التحديات، وصلت الفايزة يا الفايزة. تنطلق الفايزة لسعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جاسم بن جبر الثاني. متعب بن مخلد بن خالد العتيبي يقدم لنا الفايزة في هذه اللحظات على خامس الأسماء. ولكن متابعينا الأعزاء أعود مع التغييرات التي طرت مع المركز الأول الجازي. هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني من يتقدم مع المركز الأول. المرعب الصغير يقدم لنا الجازي في هذه اللحظات. المركز الثاني الزبارة على ثاني الأسماء. هجن أم الزبار فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري يضمر لنا في هذه اللحظات الزبارة على ثاني التحديات. المركز الثالث وصلت في هذه الأثناء ديما مع المركز الثالث. ديما هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن علي بن صرير المري ينطلق مع المركز الثالث، ينطلق مع ديما. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات مزنة يا مزنة تنطلق مزنة. هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن علي بن صرير المري. ولكن شوف القادمة وصلت في هذه اللحظات مزون يا مزون لسعادة الشيخ سعود بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني. هادي بن جار الله بن علي آل جار الله يتقدم مع المركز الرابع. تغير من المركز الخامس إلى المركز الرابع. وصلت الفايزة طلت الفايزة لسعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جاسم بن جبر آل ثاني. متعب بن مخلد بن خالد العتيبي من يقدم لنا الفايزة. ولكن متابعينا مشاهدينا الأعزاء أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الزبارة مع المركز الأول. الزبارة هجن أم الزبار فاران يا فاران بن محمد بن حمد بن قريع. ولكن وصلت مزون انطلقت إلى المركز الأول، انطلقت مع الصدارة لسعادة الشيخ سعود بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني. هادي بن جار الله بن علي آل جار الله. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير. وصلت وصلت في هذه اللحظات. هجن أم الزبار جابر بن علي بن جابر آل نجم المري يقدم لنا يتقدم مع على ثاني الأسماء. المركز الثالث تاريخ مع المركز الثالث تاريخ. المركز الرابع تصل الزبارة هجن أم الزبار، وأيضا خامس الأسماء وجنة هجن أم الزبار. ولكن أعود مع مزون لسعادة الشيخ سعود بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني. أهالي لوكير يتقدمون مع المركز الأول. هادي بن جار الله بن علي آل جار الله. ولكن وصلت في هذه اللحظات. وصلت الجازي على ثاني الأسماء. غيرت وانطلقت مع المركز الأول. الجازي انطلقت مع الصدارة، انطلقت مع الريادة، انطلقت بشعار هجن أم الزبار. ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني المرعب الصغير يقدم لنا الجازي. سلام هجن أم الزبار، سلام يا الجازي، سلام يا المرعب، سلام تهانينا والناموس لهجن أم الزبار على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني
وصلت مزون لسعادة الشيخ سعود بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني المركز الثالث. الزبارة هجن أم الزبار المركز الرابع. وجنة هجن أم الزبار المركز الخامس. شف هجن أم الزبار. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء تهانينا والناموس لهجن أم الزبار على انتزاع الجازي لهذا الشوط، ومن قدم لنا الجازي ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني ساعة وصول الجازي إلى خط النهاية منتزعة هذا الشوط 7 دقائق 38 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني. مزون لسعادة الشيخ سعود بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني. ما قصرت من قدم مزون. هادي بن جار الله بن علي آل جار الله 7 دقائق 39 ثانية 11 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. المركز الثالث الزبارة هجن أم الزبار فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري. من قدم لنا الزبارة مع ثالث الأسماء 7 دقائق 41 ثانية 69 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات الصباحية الخاصة لهذه الأشواط المفتوحة الخاصة بشعارات أصحاب السمو الشيوخي والسعادة. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق رابع أشواطنا في منافسات سن اللقاية، شوط خاص بالقعدان ضمن هذه الأشواط الخاصة بالإنتاج. أبدأ مع البداية وأتابع الصدارة وأول المراكز الوسيل لهجن أم الزبار بمتابعة فاران بن محمد بن قريع. يتقدم الوسيل على البداية، بينما أتابع معالج قادم مع ثاني المراكز لهجن أم الزبار بقيادة ومتابعة مبارك بن محمد بن صرير. يتقدم مع ثاني المراكز، بينما أتابع القادم في هذه اللحظات وصل عزام مع ثالث المراكز لهجن أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير في المتابعة والتضمير. بينما أتابع القادم هناك من الجانب الآخر يصل عناد لهجن أم الزبار بمتابعة جابر بن علي النجم المري. وخامس الأسماء يصل أدهم لهجن أم الزبار، ويتابع في التضمير جابر بن علي النجم المري. هذه الأسماء الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط، ولكن هناك تحديات البداية. انطلاقات الصدارة مع لوسيل على البداية يقود هذه المجموعة. ينطلق في الصدارة لهجن أم الزبار بمتابعة فاران بن محمد بن قريع. هنا مع البداية والصدارة ينطلق لوسيل، وهناك من الجانب الآخر يصل معالج قادم مع ثاني المراكز لهجن أم الزبار بقيادة مبارك بن محمد بن صرير. يتقدم هنا مع هذه اللحظات يغير إلى الصدارة والبداية، بينما يصل مع ثالث المراكز يصل أدهم لهجن أم الزبار جابر بن علي النجم المري. يتقدم مع أدهم هنا مع ثالث المراكز، وعزام هناك من الجانب الآخر يصل لهجن أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير. خامس الأسماء وصول من عناد لهجن أم الزبار جابر بن علي النجم المري. يتابع في التضمير، ولكن شوف الأسماء، شوف القادم هنا. أتابع الوصول من جلمود لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله
بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني. هادي بن جار الله يتابعه في التضمير القادم مع هذه اللحظات. المنضم هنا مع خامس المراكز في هذا الانطلاق في هذا التحدي، ولكن العودة إلى البداية، العودة هناك مع الصدارة. الوسيل يعود إلى البداية لهجن أم الزبار بمتابعة فاران بن محمد بن قريع. يغير وينطلق مع البداية والصدارة. معالج وصل قادم مع ثاني المراكز لهجن أم الزبار. مبارك بن محمد بن صرير يتابع في التضمير، والقادم أدهم مع ثالث المراكز لهجن أم الزبار. جابر بن علي النجم المري يتقدم مع ثالث المراكز. ثلاثية خطيرة في هذه اللحظات، ولكن عزام يصل مع رابع الأسماء لهجن أم الزبار. مبارك بن محمد بن صرير وخامس الأسماء. هنا تقدم من جلمود لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني. هادي بن جار الله بن علي بن جار الله يتابع في التضمير. بدأنا بالاقتراب، الكل قادم في هذه اللحظات. الله يا الأسماء القادمة، الشعارات قادمة، ولكن العودة هناك مع الوسيل على الصدارة. ينطلق مشاهدينا الكرام، يقود هذه القعدان مع أول المراكز، ولكن معالج قادم مع ثاني المراكز لهجن أم الزبار. وهنا يتقدم أدهم لهجن أم الزبار. جلمود أيضا بدأ بالاقتراب، الأسماء قادمة. وتابع عز يصل في هذه اللحظات لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز. الثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران يتابع في التضمير، قادم مع هذه اللحظات. الأسماء قادمة، الشعارات، الكيلو الأخير، ولكن لوسيل على البداية. لوسيل مع أول المراكز لهجن أم الزبار. فاران بن محمد بن قريع في المتابعة والتضمير، يقدم لوسيل، ينطلق لوسيل. وهنا معالج قادم مع ثاني المراكز لهجن أم الزبار. مبارك بن محمد بن صرير وتابع التقدم من أدهم لهجن أم الزبار. جابر بن علي النجم يتقدم مع ثالث المراكز. وهنا عز لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني. حسين بن محمد بن سالم بن سفران، ولكن أعود مع البداية. لوسيل على الصدارة، لوسيل يغادر بناموس هذا الشوط. لوسيل على مقدمة الشوط، ولكن الله الخطر القادم. معالج وهنا وصول من أدهم أيضا قادم مع ثاني المراكز، ولكن لوسيل مع الصدارة. هجن أم الزبار هنا تظفر بناموس هذا الشوط مع اللحظات الأخيرة. لوسيل مع الانتصار. الله يا بن قريع، هنا يقدم لوسيل تهانينا والناموس لهجن أم الزبار على هذا الفوز والانتصار. والثانية لفاران بن محمد بن قريع. ثاني المراكز وصل أدهم لهجن أم الزبار، وثالث المراكز كان الوصول من معالج لهجن أم الزبار. رابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام جلمود لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني. وخامس المراكز وصل عناد لهجن أم الزبار. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام. تابعنا لوسيل من بدأ أيضا هذا الشوط، وبدأ أيضا بانطلاق ممتاز. قام الشوط راس وانهى هذا الشوط راس. نهني هجن أم الزبار. توقيت لوسيل 7 دقائق 32 ثانية 50 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن أم الزبار، والتهنئة لفاران بن محمد بن قريع. ثاني المراكز كان الوصول من أدهم ب7 دقائق 32 ثانية 76 جزء من الثانية. الثانية لهجن أم الزبار. ونهني أيضا مضمر جابر بن علي بن جابر النجم المري. ثالث المراكز وصل معالج ب7 دقائق 33 ثانية 19 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لهجن أم الزبار، والثانية لمبارك بن محمد بن صرير. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل،
أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب ضمن فعاليات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثرى بانطلاقة وتحديات ثالث أيام هذا المهرجان، انطلاقة الشوط الخامس في مجموع الأشواط لهذا الصباح، وهو الشوط الأول والرئيسي للقاء الإبكار المفتوح، ينطلق من مسافة 5 كيلومترات. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول تنتظر إحدى هذه الأسماء والشعارات الكبيرة التي تشارك في هذا التحدي وبهذه المنافسات المميزة مع هذه النوعيات الفريدة التي تتواجد وتشارك في هذا المهرجان والكرنفال المميز. نبدأ بعد المراكز، نبدأ مع البداية. تتواجد جواهر لهجن الغرافة بمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوش، يتابع جواهر على البداية وعلى الصدارة مباشرة، بينما المركز الثاني أتابع شعار هجن الشحانية ينطلق ويتواجد في موقع التحدي والمنافسة مع طواري، وبمتابعة الذهبي سالم بن فرار المري الذي يتابع طواري المتواجدة المنطلقة في هذا التحدي تحتل المركز الثاني. المركز الثالث نتابع هنا الغزي لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري، يتابع هذا التحدي ويراقب الموقف مع الغزيل. المركز الرابع القادم العفريت بتواجد شعار هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية، بينما المركز الخامس وصلت الرهوة لهجن المرخية عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي، يتابع الرهوة التي تحتل المرتبة الخامسة. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الفاضل للخمس المراكز الأولى التي تسيطر على دائرة النداء والإذاعة بأول نداء تمتع على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذا الاندفاع، مع هذا التحدي الكبير، مع هذه الشعارات المميزة والمؤسسات الكبيرة التي تشارك في هذا العالم الساحر وتتواجد في هذا التحدي المميز على أرضية ميدان الشحانية. نتابع المنافسة، نستمتع بقدوم هذه الأصايل التي تنطلق باحثة عن الناموس وعن الانتصار. نتابع البداية، نعود مباشرة مع شعار هجن الغرافة الذي يسيطر على زمام الأمور مع اندفاع ومشاركة جواهر التي ما زالت تحافظ وتسيطر على المركز الأول بقيادة المدهش سالم بن عامر المدهوشي، يتابع يراقب جواهر من البداية، بينما المركز الثاني هنا تصل الغزيل تغازل المقدمة، تغازل الناموس بشعار هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري الباحث عن المزيد من الإنجازات من الانتصارات مع هذا الشعار الأدعم الكبير. بينما المركز الثالث نتابع القادمة هنا المهمهية قادمة بشعار هجن الغرافة، وصلت هنا ورقة دعم أخرى لشعار هجن الغرافة بمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي الذي يفرض السيطرة على المقدمة ويشارك مع المهمهية على المركز الثالث. بينما المركز الرابع أرى الشعارات بدأت تقترب في موقع التحدي والمنافسة. أول القادمات، أول الحاضرات، الرهوة لهجن المرخية عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي مع المركز الرابع، بينما المركز الخامس التي بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الثالث. نتابع هنا غمة يا غمة، غمة بشعار هجن الشحانية، من تبحث عن الغمة في صدارة هذا الشوط بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري، يبحث عن الأشواط الرئيسية، دائما يقدم لنا هذه النوعيات الفريدة. نتابع المركز الرابع، هنا الغزيل لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، ولكن شهب
غادمة شهب لهجن ام الزبار بمتابعة هنا جابر بن علي بن جابر النجم المري يتابع شهب القادمة في هذا التحدي. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي تتواجد باحثة عن الشوط الرئيسي. الكيلومتر الأخير والخطير، هجن الغرافة تفرض السيطرة على المقدمة مع تواجد جواهر والمهمهية مع المركز الثاني بقيادة المدهش سالم بن عامر المدهوشي، ولكن غمة تريد الغمة بشعار هجن الشحانية. الشب القادم، الشب الحاضر مع هنا المنطلق مع المركز الثالث جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع شهب لهجن ام الزبار بمتابعة جابر بن علي بن جابر النجم، ولكن هجن الغرافة الله على هذا الاداء المتميز والاندفاع الجميل مع انطلاقة جواهر احدى جواهر هجن الغرافة تنطلق وتسيطر على المركز الاول، تبحث عن ناموس الشوط الرئيسي. المهمهية على المركز الثاني ايضا بشعار الغرفاوي المميز الذي يفرض السيطرة، الذي هنا يضرب بيد من حديد مع المركز الاول والثاني جواهر والمهمهية بشعار هجن الغرافة، بشعار سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل الثاني. نهنيه على هذا الانتصار وانجاله الكرام. تهانينا لهجن الغرافة وسلام للغرافة، سلام. تهانينا والناموس لهجن الغرافة وتهانينا لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل الثاني وانجاله الكرام على فوز جواهر والمهمهية في المركز الاول والثاني. ونهني المدهش سالم بن عامر المدهوشي من غاد جواهر والمهمهية بناموس هذا الشوط. المركز الثالث غمة لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فران المري. المركز الرابع شهب لهجن ام الزبار بمتابعة جابر بن علي بن جابر النجم المري. المركز الخامس العفريت لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. هكذا مشاهدينا الكرام تابعتم معنا المنافسة والتحدي، فكان الشعار الغرفاوي حاضرا مع أول أشواط اللقاء الإبكار المفتوح. 7 دقائق 23 ثانية 83 جزءا من الثانية. شعار يا رجال ينتزع الناموس مع جواهر بتوقيت زمني وغدر من مسافة 5 كيلومترات. ناموس لهجن الغرافة وتهاني للمدهش سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثاني جاءت المهمهية 7 دقائق 25 ثانية 73 جزء من الثانية. تهاني وناموس أيضا لهجن الغرافة وتهاني للمدهش سالم بن عامر المدهوشي على فوز المهمهية في المركز الثاني. المركز الثالث غمة 7 دقائق 27 ثانية 54 جزء من الثانية. تهاني وناموس لهجن الشحانية وتهانينا للشبل جابر بن سالم بن فران المري على فوز غمة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة المشاهدين ومتابعينا الكرام. انطلق هذا الشوط ونتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الاندفاع والانطلاق مع اللقاية للأشواط المفتوحة. هنا نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط وجائزة هذا الشوط شيفروليه للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا أيضا الشوط مع المركز الأول والمقدمة مع سمران لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية على مقدمة هذا الشوط وعلى المركز الأول في الصدارة، بينما أرى النقلة على المركز الثاني. نتابع وإياكم في هذه اللحظات اللي على المركز الثاني نتابع وإياكم في هذه اللحظات اللي على المركز الثاني. هنا نتابع في هذه اللحظات شعار هجن الغرافة اللي على المركز الثاني، أو هنا شعار أيضا اللي على المركز الثاني ما تعرفنا عليه في هذه اللحظات. هناك المركز الثالث. نتابع وإياكم في هذه اللحظات القدوم
مع القدوم هناك اللي هو جايز لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران المري مع المركز الثاني. بينما المركز الثاني نتابع في هذه اللحظات الحصان لسعادة الشيخ ناصر بن علي بن أحمد الأحمد الثاني، ويضم إبراهيم بن عبد الله بن إدريس اللي على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع هنا جايز لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران من يرافقه المركز الرابع. من وصلنا هناك في هذه اللحظات اللي على المركز الرابع يصلنا هنا نتابع القادم اللي هو الجذاب لسعادة الشيخ جوعان بن سلطان بن جاسم بن فهد الثاني، ويضم سعيد بن حمد بن دغمال الزرعي على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات القادم اللي هو الغربي قادم مع المركز الخامس لهجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية من يتابع في عملية التضمير في هذه اللحظات. ولكن بنعود إلى مقدمة الشوط، بنعود إلى المركز الأول، إلى الصدارة، إلى الموقع هناك المطلوب. يا سلام يا سلام الله على هذا الأداء مع سمران اللي بالمركز الأول في المقدمة. نتابع انطلاقته بشعار هجن الشحانية، والمتابعة مع أيضا المشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الأول مع المقدمة في هذه اللحظات. بينما أرى المركز الثاني واللي يشكل الخطر الأكبر هنا أيضا على سمران جايز على المركز الثاني. نتابع بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران المري مع المركز الثاني. في هذه اللحظات نتابع وإياكم هنا انطلاق جديد وتغيير ودخول. يا سلام يا سلام يا سلام، شوفوا المشاغب قادم ايضا بهذا الاسم اللي على المركز الثالث الغربي الهجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية قادم مع الغربي على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات هنا المركز الرابع الحصان لسعادة الشيخ ناصر بن علي بن أحمد الأحمد الثاني، ويضم إبراهيم بن عبد الله بن إدريس اللي على المركز الرابع. المركز الخامس شوفوا اللي قادم اللي وصل في هذه اللحظات أدهم أيضا على المركز الخامس قادم. نتابع بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري من يتابع ويرافق أدهم في هذه اللحظات مع المركز الخامس. شوفوا اللي قادم، يا سلام يا سلام الله على هذا التحدي والوصول مع سياف اللي قادم لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري من يتابع في هذه اللحظات. نتابع وإياكم هذا الانطلاق، ولكن بنعود إلى سمران اللي في المقدمة، سمران اللي بالمركز الأول اللي في مقدمة الشوط. عينه على السيارة سمران، الله يا سمران اللي على المركز الأول المندفع المنطلق مع 1500 متر الأخيرة، كيلو ونص على النهاية. يا سمران يا سلام يا سلام مع هذا الانطلاق. هناك هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. يا سلام يا سلام متابعين يا مشاهدين، هنا نتابع سمران بدأ ينطلق بدأ يندفع ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. هنا عبر شاشة قناة الريان الفضائية هنا مع 1200 متر الأخيرة سياف على المركز الثاني لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري المركز الثالث. نتابع الغربي على المركز الثالث هناك لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية أيضا هناك جايز لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران المري. ولكن الله بنعود إلى المقدمة، بنعود إلى الصدارة، إلى المركز الأول، إلى سمران 900 متر عن النهاية وسمران على المقدمة. سمران وسياف قادم في هذه اللحظات مع المركز الثاني. شوفوا الخطورة، شوفوا التحدي، شوفوا التنافس. الله يا سلام، سمران وسياف وسمران والامتار. هنا نتابع التحدي، نتابع المنافسة، ولكن سياف 600 متر الأخيرة. سلام يا سياف، سلام والتحية والاحترام مع هجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فران
المري من يتابع سياف في هذه اللحظات. نتابع ينتزع السيارة، ينتزع الفوز. يا سلام يا سلام مع التحدي، ولكن سمران يعود سمران، ولكن الأمتار الخطيرة، ولكن سلام سلام لهجن الشحانية، سلام لهجن الشحانية على فوز سياف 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 سياف. يا سلام يا سياف، تشاهدون أمامكم وهو يصل بكل سلام وأمان إلى خط النهاية بانتزاع لسيارة هذا الشوط. سياف لهجن الشحانية، ومع الذهبي مع الذهبي من يعرف أيضا طريق الرموز جيدا. أبو جابر سلام سلام والتحية والاحترام على فوز سياف لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فهران المري. تهانينا. والناموس المركز الثاني وصل سمران لهجن الشحانية، ومع المشاغب محمد بن خالد العطية المركز الثالث. المركز الثالث وصل الغربي لهجن الشحانية، ومع المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الرابع، المركز الرابع برزان لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، ومع راشد بن سعيد بن صالح الجربوع. المركز الخامس اللي هو النجاشي لهجن الغرافة، ومع سالم بن عامر المدهوشي. يا سلام يا هذا الشوط، شاهدنا التنافس الحي والقوي إلى خط النهاية، إلى الرمق الأخير ما بين سمران وسياف، ولكن سياف المنتصر في هذا الشوط. بينما أيضا التوقيت الزمني 7 دقائق 29 ثانية 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لأيضا هجن الشحانية، والتهنئة موصولة للذهبي سالم بن فهران المري. المركز الثاني وصل سمران، توقيته 7 دقائق 29 ثانية 92 جزء من الثانية. تهانينا الهجن الشحانية، والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما وصل على المركز الثالث الغربي 7 دقائق 31 ثانية 90 جزء من الثانية. تهانينا الهجن الشحانية، والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، التواصل مستمر من هنا من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق شوطنا السابع الخاص باللقاية الابكار لهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة في هذه الفترة الصباحية المميزة التي تحمل لنا هذه الانطلاقات الرائعة والجميلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. وفي ثالث أيام نسير مع شوطنا السابع في هذا الانطلاق والمسار المميز مع هذه الشعارات وهذه المؤسسات الحاضرة في انطلاقتها المميزة والجميلة. مباشرة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط نوف مع البداية لهجن الشحانية، ويضمرها الذهبي سالم بن فهران المري من يقدم لنا نوف مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني من تتقدم في هذا الانطلاق والمسار المميز سور لهجن الشحانية، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فهران مع ثاني التحديات. والمركز الثالث وصول وقدوم في هذه اللحظات من قبل جمرة لهجن المرخية، ومتابعة محمد بن حميد بن راكان الوهيبي في هذه اللحظات. بينما أتابع المركز الرابع وصول وتقدم من قبل مزاحة لهجن الشحانية، ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية. بينما أتابع المركز الرابع من ميمنة الميدان دهمه من تصل في هذا المسار بشعار هجن الغرافة، وبمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي. بينما أتابع خامس التحديات أيضا دخول في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا الانطلاق المسار المميز. وصلت فكرة لهجن أم الزبار، ويضمرها عبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل مشاهدينا. ونذكر بجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن اكس اي أيضا مقدمة للفائز بالمركز الأول. نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. المركز الأول نوف لهجن الشحانية، ويضمرها الذهبي سالم بن فهران المري من يقدم لنا نوف مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. ولكن
وبمتابعة تسلل من قبل دهمة لهجن الغرافة، وبمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي من يتابع أيضا دهمة في هذا المسار المميز والجميل. بينما المركز الثالث وصول وتقدم منسور لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران، بينما يتابع المركز الرابع وصول وتقدم من مزاحة لهجن الشحانية، وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية المركز الخامس وصول وتقدم من هدوء لهجن الشحانية، وأيضا يضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن البداية نعود مع المركز الأول، نعود مع صدارة هذا الشوط. الله، البداية والمركز الأول دهمة لهجن الغرافة مع المركز الأول من تتصدر الجموع في هذا المسار المميز والجميل بالشعار الغرفاوي، وأيضا يتابع المدهش سالم بن عامر المدهوشي، بينما يتابع المركز الثاني تتقدم هنا سور لهجن الشحانية ويضمنها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثالث وصول وتقدم مزاحة لهجن الشحانية وبمتابعة محمد بن خالد العطية. المركز الرابع نوف مع المركز الرابع لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري، بينما يتابع المركز الخامس اللي واصل في هذا المسار المميز في هذا الانطلاق. وصلت هدوء لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. أيضا أسماء حاضرة خلف الخمسة المراكز الأولى، ولكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول وصدارة الشوط. الله، يا البداية والمركز الأول مشاهدينا الكرام، 1500 متر ما تفصلنا عن نهاية هذا الشوط، ولكن البداية والمركز الأول مع سور مع المركز الأول سور وهجن الشحانية من تقدم لنا سور، ولكن ميمنة الميدان تتسلل هناك دهمة بشعار هجن الغرافة وبمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي، بينما المركز الثاني وتابع الوصول والتقدم في هذه اللحظات. وصل شعارها العين خالد مقدمة لنا أيضا انطلاقة غزر لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني حمد بن طالب بن عمارة من يتابع أيضا تحديات هنا مشاهدينا الكرام. غزر مع المركز الثاني في هذا المسار المميز والجميل، ولكن تابع أيضا الوصول من نوف هجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري، بينما المركز الرابع ناصية. وصلت ناصية في أول ظهور لهذا الشعار هجري أم الزبار ومبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري. وصل بن صرير مقدما لنا تحدياته المميزة والجميلة، ولكن البداية والمركز الأول غزر لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني حمد بن طالب بن علي الجربوعي المري من يقدم لنا تحديات غزر مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط، بينما يتابع هنا ناصية من تضغط على الصدارة من خلال تواجد ناصية مع المركز الثاني لهجري أم الزبار ويضمنها مبارك بن محمد بن علي بن صرير الجربوعي مع ثاني التحديات. المركز الثالث وتابع التقدم والوصول، تحركت نوف لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري، بينما يتابع الوصول أيضا والتقدم أيضا في هذا المسار. ووصلت مع المركز الرابع تتقدم في هذا الانطلاق وصول مشاهدينا الكرام من قبل أيضا هنا نخوة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري، ولكن البداية غزر مع الصدارة مع المركز الأول. روح يا بن عمارة هناك مع البداية اللي تقدم لنا غزر بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني حمد بن طالب بن علي الجربوعي المري من يقدم لنا غزر. سلام وتحية واحترام، سلام هالعين خالد، سلام على هذا الفوز، والسلام لك يا ابو سعود سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. ومشكور يا بن عمارة، مشكور يا بن عمارة يا ابو طالب اللي تتابع ايضا غزر في هذا المسار. تهانين والناموس واسعد الله صباحكم على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني وصلت نوف لهجن الشحانية وبمتابعة ايضا ذهبي سالم بن فاران المري. المركز الثالث وصلت ناصية بشعار هجري ام الزبار ويضمرها مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري. المركز الرابع وصلت نخوة بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني وبمتابعة ناصر بن سالم بن ناصر الحفيظ المري. المركز الخامس وصلت عذبة بشعار هجن الغرافة ويضمرها المدهش سالم بن عامر المتوشي. هكذا مشاهدينا الكرام
تابعنا هذا الشوط ولكن حضرت غزر بحضور الكبار. نتهدي السلامات أيضا إلى هالي عن خالد وإلى سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. تهانينا والناموس توقيتها الزمني 7 دقائق 29 ثانية 26 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، والتهاني للمضمر حمد بن طالب بن علي الجربوعي المري بن عمارة من قدم لنا غزر. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني حضرت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام، المركز الثاني كانت نوف وتوقيتها الزمني 7 دقائق 30 ثانية 52 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهاني للذهبي سالم بفارع المري. المركز الثالث وصلت ناصية وتوقيتها الزمني 7 دقائق 31 ثانية 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن ام الزبار، والتهاني لمبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أهلا بكم في انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا في صباح هذا اليوم على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن منافسات وتحديات مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. ينطلق على بركة الله 8 أشواطنا في صباح هذا اليوم مع انطلاقات وتحديات هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة في هذا الصباح لنتابع تحديات السن اللقاية مع ال5 كيلومترات. جائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة في تحديات ومسار هذا الشوط. نتمنى التوفيق لكافة الأسماء المشاركة. شوط يخص القعدان اللقاية والمسافة 5 كيلومترات. نبدأ مباشرة لنتابع ال5 المراكز المتقدمة في هذا الشوط، بداية مع وقاد في المقدمة والصدارة من هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يقدم لنا وقاد في مقدمة هذا الشوط. نقلة مباشرة إلى ثاني المراكز لنتابع التواجد من لزاز على مستوى المركز الثاني من هجني أم الزبار، يتقدم في هذه اللحظات بمتابعة مبارك بن محمد بن علي الجربوعي من يتابع تحديات وانطلاقة لزاز في المركز الثاني. ننتقل مباشرة إلى ثالث المراكز لنتابع هناك التواجد مشاهدينا الأعزاء من السيف اللي خذ المركز الثالث في هذه اللحظة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ويضمر محمد بن مبارك بن سعيد النابت المري من يتقدم على مستوى المركز الثالث. أما في رابع المراكز نجد على المركز الرابع في هذه اللحظات لابق يتقدم من هجن الشحانية ويضمره الشبل جابر بن سالم بن فران المري. بينما على خامس المراكز يصل في هذه اللحظات هايش من هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه ال5 المراكز مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام. بينما لقطة جميلة مع الكادر السفلي نتابعها في هذه اللحظات مع تحديات الأسماء القادمة خلف دائرة الندى في تحديات ومسار هذه الأشواط الصباحية الجميلة على أرضية ميدان التحدي. ما شاء الله تحديات والأروع نتابعها من خلال هذه الانطلاقات مع هجن أصحاب السمو الشيوخي والسعادة في تحديات سن اللقاية ومنافسات سن اللقاية مع ال5 كيلومترات. نتابع مع حضراتكم هذا الاندفاع الكبير في عالم الأصايل في أغلى المهرجانات، مهرجان المؤسس من هنا من ميدان التحدي ميدان الشحانية. ما شاء الله تحديات والأروع مع سن اللقاية. هنا ال5 كيلومترات الحاضرة والتويوتا لاند كروزر بيك اب المقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط مع اندفاعة القعدان. ما شاء الله شوط يحمل الأسماء يحمل التحديات هنا منذ البداية الأولى مع أول الأمتار. لكن نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط مع المركز الأول مع وقاد في المقدمة والصدارة من هجن الشحانية ويتابعه المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يقدم تحديات البداية. يقدم لنا وقاد في مقدمة الشوط مع هذا الأداء الجميل ومع التحديات المثيرة. بينما النقلة مع ثاني المراكز المركز الثاني نتابع هناك التواجد من هايش مشاهدينا الاعزاء. دعنا في المركز الخامس سرعان ما ياتي الى ثاني المراكز في هذه اللحظه من هجن الشحانيه، وبدا المشاغب يعزز الموقف من خلال تواجد هايش في المركز الثاني. بينما نقله الى ثالث المراكز لنتابع التواجد على ثالث المراكز في هذه اللحظات.
يصل ويتقدم مشاهدينا الاعزاء. هايف ينطلق في هذه اللحظات من هجن الغرافه. سعيد بن راشد الزعبي بدا يتقدم مع تحدياته وانطلاقه هذا المسار الجميل من خلال تقدم هايف. المركز الرابع لزاز من تراجع في رابع المراكز من هجن ام الزبار. مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري منطلقا مع تحديات لزاز على المركز الرابع وخامس المراكز. المركز الخامس تابع التواجد والانطلاق من الزعيم يتقدم من هجن الشحانيه. وصل الشبل جابر بن سالم بن فران المري مع خامس المراكز. الاسماء بدات بالتقدم هنا مشاهدينا الاعزاء خلف دائره الندى. شوف التحدي الكبير، شوف التدافع نحو الخماسيه الذهبيه هنا. 1200 عن خط النهايه يا مضمرين يا المشاغب اللي تقدم لنا وقاد في مقدمه هذا الشوط حتى هذه اللحظه من هجن الشحانيه. ويضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه من يتقدم مع البدايه الاولى. هايف مع المركز الثاني بآمال شعاري هجن الغرافه يتقدم في مسار وتحديات هذا الشوط. سعيد بن راشد الزعبي من يقدم هايف على المركز الثاني وثالث الاسماء. ما شاء الله على التحدي من الزعيم مع المركز الثالث من هجن الشحانيه بقياده الشبل جابر بن سالم بن فران المري. وفي المركز الرابع التواجد والانطلاق من هايش على رابع المراكز. لكن عوده مع المقدمه، عوده مع الصداره مع الشعار الغرفاوي اللي غير مباشره اقتحم الصداره في هذا الاداء الجميل. ما شاء الله على الاداء الممتاز. هايف مع الناموس مع السياره مع الانتصار. سعيد بن راشد الزعبي من يقدم هذه التحديات الكبيره في مقدمه الشوط. وقاد على المركز الثاني يبغي يستعيد حقوقه المنهوبه. لكن هجن الغرافه تنطلق مع تحديات هايف واللحظات الاخيره. هجن الشحانيه بالتقدم الممتاز مع هايش مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. هنا نتابع الثنائي المميز مع الامتار النهائيه. الغرافه وهجن الشحانيه في نزاع كبير على ناموس هذا الشوط. ما شاء الله اشتدت المنافسه. المعركه طاحنه بين الاثنين، بين التحديات الجميله. لكن هايش ولا هايف ولا هايش. اللحظات الاخيره هجن الشحانيه هجن الغرافه. لكن هجن الشحانيه تسيطر مع هايش. سلام تهانينا لهجن الشحانيه ولا ايضا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. المركز الثاني من وصل في ثاني المراكز هايف من هجن الغرافه. سعيد بن راشد الزعبي المركز الثالث كان من نصيب ثالث المراكز. إذا رابع المراكز الفايز من هجن ام الزبار فران بن محمد بن حمد بن قريع المري. المركز الخامس خامس المراكز من وصل مشاهدي الاعزاء شباب من هجن انتاج ام الزبار وجابر بن علي بن جابر النجم المري. اذا مشاهدينا الاعزاء نعود مع حضراتكم لنتابع مسار وتحديات هذا الشوط. ولكن وقاد هو صاحب الانجاز والتحدي في مسار وتحديات هذا الشوط من هجن الشحانيه. وتوقيته الزمني هو 7 دقائق 29 ثانيه 44 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الشحانيه والتهاني موصوله للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه الذي قدم وقاد في منافسات وتحديات هذا الشوط. بينما من وصل في ثاني المراكز كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من هايف اللي وصل في المركز الثاني من هجن الغرافه في 7 دقائق 29 ثانيه 50 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الغرافه والتهنئه موصوله لسعيد بن راشد الزعبي. اما ثالث المراكز فكان الوصول من هايش على ثالث المراكز. نعم هايش اللي وصل في المركز الثالث مشاهدينا الاعزاء من هجن الشحانيه. ننتظر لحظه وصوله لنتابع التوقيت الزمني معكم مشاهدينا الاعزاء. 7 دقائق 36 ثانيه 80 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الشحانيه والتهنئه موصوله للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام اسعد الله صباحكم بكل خير. نرحب بحضراتكم من هنا من ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه
تتواصل انطلاقات هذا المهرجان في ثالث أيامه، وانطلاقة الشوط التاسع وهو شوط خاص للقاية لأصحاب السمو الشيوخ والسعادة ضمن الأشواط المفتوحة. نتابع المركز الأول الاتحادية على أول المراكز لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي من يتقدم على أول المراكز وأول التحديات، بينما المركز الثاني نتابع الوصول والتقدم والانطلاق على ثاني المراكز القادمة في هذه اللحظات الظبي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري في عملية التضمير والمتابعة، بينما النقلة مباشرة إلى المركز الثالث مذخورة لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري على مستوى المركز الثالث، والمركز الرابع سحابة لهجن الشحانية والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد مع سحابة اللي غيرت واحتلت المركز الثاني، بينما المركز الخامس وعد لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني وراشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري في المتابعة والتضمير. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى والنداء الأول، ونتحول مباشرة إلى مقدمة هذا الشوط لنتابع الصدارة والمقدمة. نتابع في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي شعار هجن الغرافة المسيطر على أول المراكز من خلال تواجد الاتحادية على أول المراكز بمتابعة المدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوش يتقدم في المركز الأول، بينما المركز الثاني القادمة سحابة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، بينما المركز الثالث نتابع وعد لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني وراشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري في المتابعة والتضمير، ولكن نبى تغير من الجانب الآخر من المركز الرابع حتى المركز الثالث لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري، بينما المركز الخامس والجات تصل لأول إذاعة في هذا الشوط بشعار هجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن علي الجربوع المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، ونذكر لجميع المشاركين بأن جائزة هذا الشوط سيارة تنتظر الفائز بالمركز الأول. نعود مباشرة إلى البداية لنتابع الأمور مع الاتحادية من تتحد قواها على أول المراكز بشعار هجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي على أول المراكز. هذه الاتحادية على البداية، ولكن نبى بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري يقدم نبى في المركز الثاني القادمة بكل قوة، القادمة بشعار عير خالد مع المركز الثاني. المركز الثالث والجات لهجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن علي الجربوع المري، ولكن أتابع القدوم من مخيلة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه المراكز الأولى 1500 متر عن الفوز والناموس. نتابع الشعار الغرفاوي لا زال مسيطر منذ انطلاقة الشوط وهو على أول المراكز من خلال الاتحادية تحمل شعار هجن الغرافة بمتابعة المدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي، ولكن القادم نبى في المركز الثاني تشكل الخطر وتتواجد بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري في المتابعة والتضمير، ولكن شعار هجن الشحانية القادم بتحديات وانطلاقة مخيلة مع المركز الثالث. الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير، ولكن الله الصدارة. الاتحادية مشاهدي الأعزاء تتحد على المركز الأول، تنطلق في الصدارة، ولكن مخيلة في المركز الثاني بشعار هجن الشحانية. المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية قدم لنا مخيلة في هذا الشوط المميز. تنطلق مخيلة إلى نحو الناموس والسيارة
السيارة العطية، ولكن القادمة نبى بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني وشعار هجن أم الزبار. القادمة مع ولجات في المركز الثالث، ولكن مخيلة توادع الجميع وتنطلق في الصدارة مع الريادة مع الناموس. هذه مخيلة مشاهدي الأعزاء تحمل شعار هجن الشحنية، تتواجد على البداية، تنطلق إلى الفوز والناموس. تهانينا والناموس للمؤسسة العملاقة مؤسسة هجن الشحنية، والتهنئة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من قدم لنا مخيلة في هذا الشوط المميز. هذه مخيلة مشاهدي الأعزاء تحقق الناموس في الأمتار الأخيرة وتنتزع السيارة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز مخيلة بالمركز الأول. تهانينا للمضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية من شاغب مع مخيلة في الأمتار الأخيرة. إذا مشاهدي الأعزاء المركز الثاني والجات لهجن أم الزبار. المركز الثالث جاءت فيه نبى لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. المركز الرابع جاءت فيه مشاهدينا الأعزاء شبا لهجن الشحانية. المركز الخامس حلت فيه الاتحادية لهجن الغرام. إذا مشاهدي الأعزاء هذه المراكز الخمسة الأولى مع تحديات سن اللقاية لشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. تابعنا شوط مميز حمل الإثارة والتحدي إلى الأمتار الأخيرة مع مخيلة. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهنئة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. التوقيت الزمني 7 دقائق 22 ثانية و69 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني جاءت فيه والجات لهجن أم الزبار بمتابعة مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري، والتوقيت الزمني 7 دقائق 25 ثانية و95 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث كان الوصول من قبل نبى لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني والمضمر متعب بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري. التوقيت الزمني 7 دقائق 26 ثانية و35 جزء من الثانية. إذا مشاهدي الأعزاء نتواصل مع تحديات وانطلاقة أشواط هذا الصباح. ينطلق على بركة الله 10 الأشواط، ونذكر بأن أفضل توقيت في الشوط الماضي كان مع مخيلة لهجن الشحانية والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. تتواصل التحديات وينطلق شوط آخر وهو شوط خاص للقعدان من مسافة 5 كيلومترات، وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع المقدمة والصدارة، نتابع أول المراكز وأول التحديات. شعار هجن الشحانية ينطلق في أول المراكز في هذا التحدي الكبير. هذا هو مشاهدي الأعزاء صمصام لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الثاني القادم في هذه اللحظات والمنطلق في المركز الثاني الرباع لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومبارك محمد بن مبارك بن سعيد النابت المري يتواجد في المركز الثاني مع الرباع. بينما المركز الثالث نتابع الوصول والتقدم من قبل الزاجل لهجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن علي الجربوع المري في المتابعة والتضمير. بينما المركز الرابع ننتقل مباشرة لنتابع حواس من ينطلق ويتواجد بشعار هجن الشحانية على رابع المراكز والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وخامس المراكز البصير لهجن أم الزبار وناصر بن حبب بن مسفر الشهواني المرعب الصغير يتواجد على خامس المراكز مع البصير. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى. الفايف ستار على الصدارة، ونعود مباشرة إلى المقدمة لنتابع صمصام على البداية. صمصام يحمل شعار هجن الشحانية، يحمل لواء التحدي ويتواجد على أول المراكز ليعلن التحدي، وتواجد شعار هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية على أول المراكز. ولكن القادم الرباع لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني والمضمر محمد بن مبارك بن سعيد النابت المري يتواجد في المركز الثاني. بينما المركز الثالث
المركز الثالث الوصول من قبل الخبيب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري في المتابعة والتضمير. بينما المركز الرابع من الجانب الآخر من الزاوية الصعبة نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام، نتابع الأسماء القادمة، نتابع الوصول من قبل حواس لهجن الشحانية والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، وهنا الزاجل يصل في المركز الخامس لهجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن علي الجربوع المري، ولكن شعار هجن الغرافة يتدخل من عمق الميدان مع مبلش لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر المدهوشي على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى مع لائحة 2 كيلومترات الفاصلة عن خط النهاية، الفاصلة بناموس هذا الشوط والسيارة. ولكن نعود مباشرة إلى صمصام ينطلق في المركز الأول ويتواجد في عمق التحدي والإثارة بشعار هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وهنا وصول مميز من قبل الخبيب بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، وشعار هجن الغرافة يتدخل أيضا بتواجد مبلش. يا بلشتكم مبلش القادم بكل قوة يحمل شعار هجن الغرافة والمضمر سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. وهنا أيضا وصول مميز من خلال تواجد الجذاب لهجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فران المري. بينما المركز الرابع راهي، المركز الرابع غازي لهجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فران المري. بينما المركز الخامس الخبيب يحمل شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني والمضمر متعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، ولكن نعود إلى ركب الصدارة لنتابع الأمور مع صمصام مع التحدي، صمصام مع الإثارة يتواجد في المركز الأول. هذا هو صمصام يفتتح لائحة الكيلو المتر الأخير. يا سلام يا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يريد أن ينتزع هذا الناموس المميز مع صمصام، ولكن مبلش قادم بكل قوة لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي في المركز الثاني. والقادم أحلى، القادم شعار هجن الشحانية بتواجد هذا الاسم المميز. يتواجد غازي يريد أن يغزي بناموس هذا الشوط بشعار هجن الشحانية والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فران المري. هذه المراكز الأولى، هذه الأمتار الأخيرة التي نتابعها من خلال هذا التحدي. نتابع الأمور لا زالت مشاهدي الأعزاء مع صمصام مع البداية، صمصام مع الناموس حتى هذه اللحظة. هذا هو صمصام، صدرت الأوامر على صمصام مع الناموس، صمصام مع الفوز لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. سلام يا العطية، سلام الشعار الشحاني. تهانينا والناموس مشاهدي الأعزاء لهجن الشحانية على فوز صمصام بالمركز الأول. ومشكور يا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من قدم لنا صمصام في هذا الشوط، خاطف هذا الناموس المميز بكل جدارة. تهانينا وألف مبروك للمؤسسة العملاقة مؤسسة هجن الشحانية على هذا الفوز والتألق. صمصام ينتزع الفوز والناموس والسيارة. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني مبلش لهجن الغراف. المركز الثالث جاء فيه مشتاق لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني. المركز الرابع كان الوصول من قبل غازي لهجن الشحاني. المركز الخامس وصل فيه مشاهدينا الكرام راهي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا وناموس لهجن الشحانية على فوز صمصام بالمركز الأول، والتهنئة موصولة للمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من تابع صمصام إلى خط النهاية وإلى الفوز. التوقيت الزمني 7 دقائق 32 ثانية و47 جزء من الثانية
وتوقيت صمصام صاحب المركز الأول وصاحب كلمة الناموس. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني مبلش شعار هجن الغراف والمدهش سالم بن عامر المدهوشي 7 دقائق 34 ثانية وجزئين من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل مشتاق لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني والمضمر حسين محمد بن سالم بن صفران المري 7 دقائق 36 ثانية 84 جزء من الثاني. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، انطلق على بركة الله وتوفيق شوطنا 11 من اشواطنا في هذه الفترة الصباحية. شوط يخص الابكار مع سن اللقاية. نتابع أول أشواطنا النقدية مسافة 5 كيلومترات في تحديات ومنافسات كبيرة من مهرجان المؤسس طيب الله ثراه على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن. ينطلق هذا الشوط بتحديات كبيرة وبمنافسات رائعة مع هذه الشعارات اللامعة المنطلقة، شعارات هجن أصحاب السمو الشيوخي والسعادة. ينطلق هذا الشوط ونتابع مع حضراتكم البداية والمقدمة مباشرة مع مقدمة الشوط مع المركز الأول. هذه الغارية في مقدمة الشوط من هجن الشحانية ويضمنها الشبل جابر بن سالم بن فران المري الذي يقدم تحديات البداية، يقدم الغارية على المركز الأول والصدارة. نقلة مباشرة لثاني المراكز لنتابع مع المركز الثاني التواجد من عفاريت في ثاني المراكز من هجن الغرافة يضمنها مدهش المضمرين سالم بن عامر بن راشد المدهوش الذي يتقدم مع تحديات ثاني المراكز. أما في المركز الثالث نجد شذا من هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ننتقل إلى رابع المراكز، نجد في المركز الرابع في هذه اللحظات التواجد من بشاير من هجن المرقاب عبد الله بن محمد الصغير المحاربي من يتقدم على مستوى المركز الرابع. بينما في خامس المراكز أو تابع في خامس المراكز في هذه اللحظات من عمق الميدان هذا التقدم الجميل هو الاندفاع المميز من الأسماء والشعارات القادمة في هذا الشوط المليء بالأعداد مع التحديات من هجن المرخية. بدأ يتقدم في هذه اللحظات بتحدياته الجميلة بانطلاقاته الواضحة في هذه اللحظة مع هذا المسار الجميل وتحديات هذا الشوط. نتابع التواجد مشاهدينا من كفاح عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي ينضم مع تحديات الخماسية الذهبية في مسار وتحديات هذا الشوط. شوطنا ما قبل شوط الختام. تابع هذه اللقطات الجميلة من ميمنة الميدان في هذا النقل المباشر من قناة الريان الفضائية المتابعة مع حضراتكم والناقلة لأحداث هذا المهرجان السنوي الكبير مهرجان المؤسس. ما شاء الله شوف هذا الشوط الذي يحمل الأعداد الكبيرة، يحمل الإثارة والتحدي المميز هنا على مدى 5 كيلومترات. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط مع كفاح في المركز الأول مع هجن المرخية المتقدمة في هذا الأداء الجميل من خلال تقدم كفاح في مقدمة الشوط الباحثة عن الناموس والانتصار بشعار هجن المرخية يضمرها عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي من يتقدم في المركز الأول بتحديات البداية. أما في ثاني المراكز أو تابع أيضا حشيمة من هجن المرخية محمد بن حميد بن راكان الوهيبي ينطلق هناك مع ثاني المراكز مع تواجد واندفاعة حشيمة على المركز الثاني. أما في ثالث المراكز صعايب تصل في هذه اللحظات في أول إذاعة من هجن أم الزبار جابر بن علي بن جابر النجم المري يتقدم في هذه اللحظات من خلال تقدم صعايب. أما في رابع المراكز
المركز الرابع. نتابع عفاريت من هجن الغرافة بتقدمها المميز في هذه اللحظة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. من يتابع هناك عفاريت على المركز الرابع. المركز الخامس أرباح في هذه اللحظات بدأت تزيد من سرعتها في هذه اللحظة من هجن أم الزبار. جابر بن علي بن جابر آل نجم المري يتقدم في هذه اللحظات مع أرباح. ما شاء الله شوف هذا الأداء الجميل من أيضا تحديات ومسار هذا الشوط مع تحديات القمة، مع تحديات الخمس المراكز المتقدمة 1500 متر، كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية. لنتابع مع حضراتكم هذا الأداء الجميل في منافسات هذا الشوط. نعود مباشرة إلى المقدمة، إلى الصدارة والبداية. أرباح اللي غيرت انتزعت المركز الأول في هذه اللحظات. هجني أم الزبار تداهم ناموس هذا الشوط من خلال تقدم أرباح. جابر بن علي بن جابر آل نجم المري من يرافق أرباح هنا في مقدمة الشوط. هجن الغرافة تتقدم مع عفاريت على المركز الثاني. هجن المرخية تتواجد مع حشيمة في المركز الثاني بمتابعة محمد بن حميد بن راكان الوهيبي. المركز الرابع تتقدم صعايب من هجن أم الزبار. جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. وفي المركز الخامس تنضم في هذه اللحظات سمحة لسعادة الشيخ جاسم بن أحمد بن مبارك بن عبد الرحمن آل ثاني. عبد الله بن سالم بن فهد الملامقة الهاجري يتقدم في هذه اللحظات مع تقدم سمحة. هذه نتيجتنا في أجواء الكيلو متر الأخير. ما شاء الله على هذا الأداء الكبير اللي نتابعه. زحمة في مسار التحدي مع الخمس المراكز. نتابع تقارب المراكز، يعني المعركة طاحنة. الجميع يبغي ناموس هذا الشوط، الناموس الغالي في أغلى المهرجانات، مهرجان المؤسس. انطلقت أرباح، اندفعت أرباح نحو الناموس والانتصار. الله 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 الله. هجني أم الزبار تنطلق هناك مع أرباح في مقدمة الشوط. جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. هجن الغرافة تدافع أيضا، تندفع مع ذهيبة. هجن الغرافة تتقدم مع ذهيبة. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي ينطلق على ثاني المراكز. ولكن أرباح مع الناموس، أرباح مع الانتصار. أرباح من هجن أم الزبار منطلقة نحو الناموسي، نحو العلا، نحو تحديات ومسار هذا الشوط. جابر بن علي بن جابر آل نجم المري يقدم تحديات أرباح. أسعد الله صباحك مع هذا الأداء الكبير مع اللحظات الأخيرة. سلام أرباح، سلام. لحظة الوصول إلى خط النهاية، معلن الفوز والانتصار. المركز الثاني من وصلت حشيمة من هجن المرخية. محمد بن حميد بن راكان الوهيبي. المركز الثالث كان من نصيب ذهيبة من هجن الغرافة. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. المركز الرابع، رابع المراكز من وصلت صعايب من هجن أم الزبار. جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. المركز الخامس وصلت سمحة لسعادة الشيخ جاسم بن أحمد بن مبارك آل عبد الرحمن آل ثاني. عبد الله بن سالم بن فهد الملامقة الهاجري. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام للخمسة المراكز. أول الأسماء الواصلة إلى خط النهاية، بينما تحديات ومسار هذا الشوط إلى هجن أم الزبار مع الانطلاق الكبير اللي تابعناه من خلال تواجد أرباح في مسار وتحديات هذا الشوط. ناخذ توقيتها الزمني، قطعت مسافة ال5 كيلو متر في 7 دقائق 35 ثانية 63 جزء من الثاني. تهانينا لهجن أم الزبار والتهنئة موصولة لجابر بن علي بن جابر آل نجم المري الذي قدم أرباح في تحديات هذا الشوط. المركز الثاني من وصلت حشيمة، توقيتها 7 دقائق 36 ثانية 69 جزء من الثاني. تهانينا لهجن المرخية والتهنئة موصولة لمحمد بن حميد بن راكان الوهيبي. أما ثالث المراكز فوصلت ذهيبة، توقيتها الزمني هو 7 دقائق 38 ثانية 57 جزء من الثاني. تهانينا لهجن الغرافة والتهنئة موصولة لسالم بن عامر بن راشد المدهوشي. التواصل مستمر مشاهدينا متابعينا الكرام. ينطلق شوطنا الثاني عشر
المخصص ايضا للقايه الابكار يسير هذا الشوط الذي يحمل لنا في طيات هذه الاسماء والشعارات المميزه الحاضره والمنطلقه في مسار وتحديات هذا الشوط. نسير مباشره مع شوط الختام، نسير مع هذه الاسماء المميزه الحاضره في هذا الانطلاق الرائع والجميل مباشره مع المركز الاول وصدارة هذا الشوط التي تتصدر الجموع في هذا الانطلاق المميز والجميل مع المركز الأول. شعار هجري أم الزبار من تتقدم في هذا الانطلاق المميز والجميل في هذا المسار المميز. تنطلق هنا مشاهدينا الكرام مراسيل هجني ام الزبار ويضمرها جابر بن علي بن جابر النجم المري مع انطلاقتها المميزه والجميله مع المركز الاول، بينما يتابع المركز الثاني من تتقدم في هذا المسار الرائع والجميل شعار سعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد ال ثاني في هذا المسار وهي حور، ويضمرها حمد بن طالب بن علي الجربوعي المري. هنا مع ثاني التحديات المركز الثالث وصول وتقدم من الدوحة لهجني أم الزبار وبمتابعة مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري بن صرير من يتابع أيضا الدوحة مع ثالث التحديات المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل أنهار لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بفاران المري، بينما المركز الخامس يتابع التقدم من دلال لهجن الغرافة ومتابعة المتي سالم بن عامر المدهوشي، ولكن حصل دخول من قبل سيوف لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل الحاضر في هذا الانطلاق الرائع، بينما نعود مع المركز الأول، نعود مع الصدارة، نعود مع هذا الانطلاق المميز والجميل. هناك البداية مع مراسيل لهجني أم الزبار وأيضا يتابعها جابر بن علي بن جابر النجم المري من يتابع. هناك مراسيل مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني تتقدم مع ثاني التحديات مشاهدينا الكرام منهار لهجن الشحانية ويضمرها ذهبي سالم بن فاران المري المركز الثالث. وصول وتقدم من قبل سيوف لهجن الشحانية وأيضا بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران، بينما المركز الرابع وصول وقدوم في هذا الانطلاق المميز والجميل من الدوحة لهجني أم الزبار ويضمرها مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري، بينما المركز الخامس من تتقدم في هذا المسار دلال لهجن الغرافة وأيضا بمتابعة المدهي سالم بن عامر المدهوشي. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل، ولكن البداية والمركز الأول مع مراسيل مع البداية التي تقود الجموع وتقود هذه الأسماء الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات شوط الختام. إذا مراسيل هي سيدة الموقف هناك مع البداية بشعار هجن أم الزبار ويضمرها أيضا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل هنا جابر بن علي بن جابر النجم المري من يتابع ويراقب مراسيل مع المركز الأول، بينما يتابع المركز الثاني تتقدم مع ثاني التحديات انهار لهجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، بينما المركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات من سيوف لهجن الشحانية وبمتابعة جابر بن سالم بن فاران المري. الشبل أيضا من يتابع لنا سيوف مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من دلال لهجن الغرافة ويضمرها المدهي سالم بن عامر المدهوشي، بينما المركز الخامس وصول وقدوم مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصله مع المركز الخامس في هذا المسار تتقدم الدوحة لهجني أم الزبار ويضمرها مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل، ولكن هناك أسماء أيضا وشعارات حاضرة خلف الخمسة المراكز الأولى لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة، ولكن البداية مع مراسيل التي ترسل أيضا رسائل الناموس. هناك مع البداية مع هذا الشعار المميز والجميل شعار هجني أم الزبار ويضمرها أيضا مشاهدينا الكرام جابر بن علي بن جابر النجم المري من يتابع ويراقب مراسيل مع المركز الأول، بينما يتابع المركز الثاني تتقدم الدوحة لهجني أم الزبار ويضمرها مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري
بن صرير، لكن ميمنة الميدان تحرك الدلال لهجن الغرافة ويضمرها المدهش سالم بن عامر المدهوشي، ولكن رصد الوصول وصلت الوسمية في أول ظهور أيضا لهذا الاسم لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. بدأت الأسماء بالاقتراب، بدأت الأسماء بالدخول إلى دائرة النداء والإذاعة مع اقترابنا من بوابة الكيلو متر الأخير، الكيلو الخطير يا مضمرين، ولكن مراسيل لا تزال هي أيضا سيدة الموقف في هذا المسار المميز. مع البداية تحكم القبضة على المركز الأول في هذا الانطلاق الرائع والجميل. مراسيل لهجن أم الزبار وبمتابعة جابر بن علي بن جابر النجم المري، ولكن دلال مع ثاني التحديات لهجن الغرافة سالم بن عامر المدهوشي، وأيضا وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل خود لهجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، وأيضا وصلت من ميمنة الميدان وتحركت هناك مشاهدين الكرام متابعين الأفاضل. وصلت الفاتنة لهجن الغرافة وسالم بن عامر المدهوشي من يقدم لنا الفاتنة، ولكن البداية مراسيل هجن أم الزبار من تتقدم في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضرة باندفاعاتها المميزة والجميلة. جابر بن علي بن جابر النجم المري من يتابع لنا مراسيل التي أعلنت الانطلاق. الله يا سلام، تابع هذا العرض المميز والجميل اللي تقدمه مراسيل مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. سلام مراسيل، سلام هجن أم الزبار على هذا الفوز وهذا الانتصار، ومشكورة جابر بن علي بن جابر النجم المري من يتابع لنا مراسيل. أسعد الله صباحك على هذا الفوز، والتهاني أيضا لمؤسسة هجن أم الزبار على هذا الفوز وهذا الانتصار. سلام وتحية واحترام. بينما المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام مع ذان التحديات دلال لهجن الغرافة ويضمن المدهش سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث وصلت الوسبية لهجن الشحانية ومتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الرابع وصلت الفاتنة لهجن الغرافة مع سالم بن عامر المدهوشي. والمركز الخامس كان الوصول من خود لهجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فاران المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت مراسيل لتهدي أيضا مؤسسة هجن أم الزبار هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. توقيت الزمن لحد وصولها إلى خط النهاية معلنة هذا الفوز وهذا الانتصار 7 دقائق 29 ثانية 52 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار لهجن أم الزبار، والتهاني لجابر بن علي بن جابر النجم المري. المركز الثاني وصل الدلال وتوقيتها الزمني 7 دقائق 32 ثانية 36 جزء من الثانية. تهاني والناموس لهجن الغرافة، والتهاني للمدهش سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث ثالث المراكز مشاهدينا الكرام وصلت الوسمية لهجن الشحانية أيضا، وتوقيتها الزمني لحظة وصولها إلى خط النهاية 7 دقائق 36 ثانية 88 جزء من الثاني. تهاني والناموس لهجن الشحانية، والتهاني للذهبي سالم بن فاران المري. إذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل، تابعنا هذه الانطلاقات الصباحية المميزة التي حملت لنا انطلاقات سن اللقاية لهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح حضرت الغزيل وحضر شعار هجن أم الزبار مع الشوط الأول الرئيسي، وايضا بمتابعه احد المضمرين المميزين فاران بن محمد بن قريع المري من حضر مع الشوط الاول الرئيسي في هذا الصباح، بينما حضر خوزان مع الشوط الاول الرئيسي للقعدان اللقايه ايضا لهجن ام الزبار، وبمتابعه مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري بن صرير ليختطف اول الاشواط الصباحيه لسن اللقايه مع شعار هجن ام الزبار. تهانينا والناموس. بينما نذكر بصاحبه التوقيت الافضل والاميز في صباح هذا اليوم وهي مخيله صاحبه ايضا الشوط التاسع لهجن الشحانيه، وبمتابعه المشاغب محمد بن خالد العطيه لتكون ايضا هي النجمه في هذه الاشواط الصباحيه وصاحبه التوقيت الافضل والاميز في هذا الصباح بتوقيت زمني وقدره 7 دقائق 22 ثانيه 69 جزء من الثاني. تهانينا والناموس هجن الشحانيه والتهاني للمشاغب محمد بن خالد العطيه. وصلنا للختام مشاهدينا الكرام، على من اللقاء بكم الفتره المسائيه وانطلاقات ايضا اشواط الرموز، فكونوا على الموعد.